السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد. اليوم ان شاء الله اخواتاتي غنصاوبوا شوية الكسكسو ديال الشعير. راه عندي الفيديو الاول راه محاوه ليا البنيات، غير سمحوا لي بزاف. دابا نقول لكم الطريقة ديال باش درتو المرة الاولى. كتشدوا اخواتاتي كسكسو في المرة الاولى، كديروا له شوية د الماء، كتفزكوه مزيان راه كيشرب، كترميوه يتفور، كتحسبوا له 40 دقيقة. من بعد ملي كتفزكوا بعدا الكسكسو ديالكم خليوه حتى كيشرب مزيان، عاد كنهزوه وكنلوحوه. ملي كتلوحيه يتفور اختي كتخليه 40 دقيقة. من بعد 40 دقيقة كنحطوه عاود كنديروا له الملحة، فكندير له الملحة وكندير له الماء وكنخليه حتى كيشرب. دابا ها هي المرة الثانية راه كنجمعوه هنا باش نلوحو عاود. راه محاولي البنيات الفيديو فاش صورت المرة الاولى محاوه لي البنيات، غيسمحوا لي بزاف. دابا كنجمعو كنديرو في الكسكاس ديالي وغنلوحو وغنحسب له 25 دقيقة، حيت المرة الاولى خليته 40 دقيقة، دابا غنحسب له غير 25 دقيقة. واللي بغات دير له 40 زعما اللي بغات تخليه 30 دقيقة تخليه، راه دغيا طاب، هو راه طايب. غنقدموا ان شاء الله هذا الكسكسو ديالنا مع شوية ديال اللبن. دابا في هذا الصيف الانسان كيبغي غير شي حاجة باردة. صافي دابا غنرميه يتفور البنات، خليه 25 دقيقة البنات ونرجع معكم ان شاء الله. صافي البنات، ها هو طاب الكسكسو ديالي، ها هو كي كيجي. كنتمنى ان شاء الله تقدموه لوليداتكم وعائلاتكم ويعجبكم. دابا الانسان في هاد الصيف كيبغي غير شي حاجة بنان باردة. كنتمنى خواتاتي تجربوا هاد الطعام ويعجبكم مع اللبن. دابا ان شاء الله نصاوبوا لكم عاود بالطحين ديال الذرة. دعموني اخواتاتي في القناة، اشتركوا في القناة وديروا ديك البصيمه، الله يجازيكم بخير. راه شحال من واحد كيشوف الفيديو وما كديروش ديك البصيمه. دابا دعمونا اخواتاتي في القناة والله يجازيكم بخير وشكرا بزاف.